أوه ساتالانا ساتالانا لانا ساتالانا أوه ساتالانا ساتالانا لانا ساتالانا مش هنخلص مش هنخلص من أم البطولة. يلا يا بطولة حرام من البطولات اللي عمالين تاخدوها. بطولة حرام ما تقعدوش غير الكلمتين دول. طب بذمتك يا ماما بعد كل ماتش الاهلي بيكسب فيه مش بيقول نفس الكلمة؟ اه صح يا ده بس تصدق عندك حق. هو انت ليه صح يا حاج كل ما الاهلي ياخد بطولة تقعد تقول بطولة حرام ومش حرام؟ طب ما تاخد بطولة حرام زيهم على الاقل تفرح شوية. لا الا الحرام، احنا نادي ما بيحبش الحرام ابدا، احنا نادي مبادئ وقيم، نحب ناخد الحاجة بالتعب كده. نادي مبادئ مبادئ المبادئ قال وو ستلنا ستلنا لنا ستلنا مش هنخلص يا احنا بقى ولا ايه اجريها بسرعه. هو في ايه يا حاج انت كل شويه تقعد تتعصب على الواد كده؟ ايه ده يا حاج ايه ده كده؟ ده حتى اغنيه عاديه يعني بتقول ايه يعني؟ وقال لي اوه ستلنا ستلنا لنا ستلنا. لا والله. طب رايك بقى جعفر هتطلعي النهارده وانت يومك زي وشك، تعالوا لي انتوا الاثنين بقى يا لهوي. وانا مال انا